السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ عيدكم مبارك، ايامكم في العيد، كل عام وانتم بخير. طبعا ويانا ديوش اليوم صبحية، صبح الساعة 5:00، قلت خلنا اصورها. هذا يحوم يريد يطلع خطية، بس ما يقدر، من يطلع ما يدري. يلا قبل لا نقضي الفيديو اريد اللايك والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس. يلا باي باي.